اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبناه ونجيناه من الغم كذلك ننجي المؤمنين. صدقة الجارية أن إيمان عبد الله الفتح سلام أبو عد محمد جميع محمد أبو عد أهدى من أباد استق نسأل الله إن يدرك له من عمل وأزهو أيستون من كان ضل فرد ومن كان خيرا نصيرا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.